عليكم ومرحبا بكم فيديو جديد على قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غادي نخرجكم معايا فلوق جديد رائع وغادي نبارطاجي معكم كلشي. فيلا مرحبا بكم في الفلوق جديد، عيشوا معايا الاحداث ديال 4 جو غادي نهرسوها قبل من عيد الاضحى. مرحبا بكم. حبيباتي دابا داخلين ديكاتلون ناخذوا شي حاجه ديال لابيسين والبحر للدراري، وناخذ انا شي كلاكيت وها نتوما معايا. وهنا كي كتشوفوا حبيباتي دخلنا لداخل، صراحه كاينه مسافه الامان كما كتشوفوا، كيدخلوش بزاف كاين التعقيم كلشي. انا اختارت هاد الصوندال والمايو الجوري، ولكن في الاخر غنوريكم اللي بغى الزوج عجبو هو اللي خدينا. زايد على هذا في الثمن، وكاين كما قلت لكم كاين التعقيم وكاين كلشي. واصلا وريتكم لونطري ما كيدخلوش، تقريبا كتكون شي 10 في المكازا، ماشي بزاف. هنا انا كنقلب على الصوندال، انا اخترت ناخذ هذه الساعه كانت عندي بحالها. غنوريكم وحده، وكاين واحد الصول اللي زوين غادي تشوفوني صندال اللي غنختار سامبل. فانا صراحه كيعجبني كل عام ناخذ كلاكيطه جديده وهكا كتكون جديده، وكتكون لانك تعرفوا هادو دغيا كيمشيو. والصراحه هاد المايوات ديال البركيني ما صراحه دايرين مبالغين لهم في الثمن، دايرين 500 درهم، ولكن ما زوينينش. عندي واحد الماركه دابا نوري لكم ديالي. هنا صوت بزاف البنات عجبتهم باراسول ديالي، فلقيتهم ما بقاوش هنا اللي في محمديه، كاين في عين سبع، ولكن هادو دايرين 250، ولكن غير صغار ماشي كبار البنات. هنا جات غادي ناخذ لي مدادر، وغناخذ لي نيت صوندال، وغناخذ الجوري بالغين او ميم صوندال ديال لابيسين، ولابيسين كندير لها البالغين، وغناخذ هذا تاع البحر. هنا كما قلت لكم لي بوركيني ما كاينينش زوينين ومبالغين فيهم في الثمن، واللي وريتكم مايوات هكا يكونوا بالصايا بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش يتعراو. هذا هو المايو اللي عجب الزوج، داير تقريبا شي 100 و بريسك 150 درهم، وهذا ما بقاش عجبو. هذا سامبل ديال البنات شي 109. هذا انا حتى هاد لي صوندال زوينين الصراحه، كاين اللي 109 وكاينين هادو 309 زوينين الصراحه. انا الصراحه ما لقيت ليا حتى شي كلاكيت زوينه. وانا عجبتني هاد الصوندال دايرين شي 39 درهم ولا 40 درهم، زوينه صراحه، نفعاتني بزاف في لابيسين، وهي اللي بقيت كنلبس تقريبا. وهذا هو المايو اللي خديت الجوري. فلي زيسبا غادي نوريها لكم، ما لقيتش لا طاي هذيك النهار، قالوا لي حتى الغدا وعاش غنمشي نجيب لها الزوج. هذا هو المايو اللي خديت ليها. وكما قلت لكم هذه الصنداله خديتها للسجاد، وخديت لومبر، وخديت اشياء اخرى. هنا البنات شدينا الطريق، هنا دخلنا لبن سليمان، البلاصه اللي غادا لها البنات. فكتوصلوا لبن سليمان، هذه الرومبوان يعني المدينه ديالهم هما كما كيقولوا. كتلقاو هاد النافوره كتخليوها على يديكم اليمين وكدوروا عليها، وكتدخلوا معاها الدخله اللي كتلقاو فيها بلاكه مكتوب فيها عين تيزغا والعيون، وكتمشيو معاها نيشان باش غادي تلقاو هاد البلاصه اللي هي معروفه اسباس الرداد او دي غويسو، ولكن هي معروفه كما قلت لكم بالرداد. شي حاجه اللي رائعه غتعيشوها معايا، وزوينه وعائليه وصحيه، الهواء ديالها 100%.
كي كتشوفوا حبيباتي هنايا كتزيدوا تو دغيا يعني كتمشيو نيشان كتوصلوا. هذه هي البلاصه اللي غادي نانستاليو فيها، سميتها دي غويسو كما قلت لكم، او قاع او اسباس الرداد باش معروف مولاها. وكتدخلوا مباشره الكوبين بحال هكا الكوبين وكتبلاصيو وكتمشيو، ولكن تكونوا مريزيرفين. وريتكم الطريق باش ما تلفوش. هنا كي كتشوفوا حبيباتي وصلنا، هذا هو لا شومبر اللي كرينا، لقيتها ديجا مريزيرفي هما فيهم لي شومبر. خدا ليا هذا لتحت لانني باش من هنا نبقى نشوف جاد في لابيسين وقريب ليا. كي كتشوفوا راه كبيره، هي فيرم كبيره. هذا فيها لو لي ديال لي زونفون، فهاد الكنابي، هاد لا طابل صغيره، وهذا ديال جوج بلايص. وكيعطيوك هاد طونجة هكا ولا معرفت شي زايدة، وكيعطيوك هاد الفوطات، ولكن انا جايبه كلشي ديالي، الفوطات، لي كويير، لي زور، جايبه المانطات الصغار يعني، وجايبه واحد كوت رقيقه. فانا اي بلاصه سافرت لها فكندي معايا هاد المسائل، ولو انني غنزل فوطيل كندي معايا لي زور ديالي. ما صراحه ما كنرتاحش. وجبت معايا حتى المخدات ديالنا كاملين، واللي زوين فيها حتى الكليمه البنات. صراحه ارتاحيت مزيان في هاد البلاصه. وهذه هي اللبسه اللي لبست لا شوميز اللي كنت نبارطاجي مع عجبت بزاف البنات. انا راه الشومبر سخون، شغلت الكليمه وقفت لا شوميز هكا، لبستها مع السروال اللي امبريمي وفيه لي فلاور توا بالخزي وصندال دوغي، ودرت مع هاد الفولار اللي بحال هكا واحد بارد، ما بغيتش ندير الوان فلاشي بزاف. وهنايا حكم انني نبارطاجي معكم اللبس ديالي، حكم بزاف المتتبعات كيعجبهم اللبس ديالي وهما اللي كيطلبوا مني انا نبارطاجي معكم واللبسه لبستها هكا كيعجبهم. هنا كي كتشوفوا اول غدا لينا في هاد البلاصه هو الصراحه واللي عجبني، خديت هاد سلطه نيسواز والخبز ديالهم كيديروا ديال الدار وطاجين. اللي اهم حاجه وعجباتني هو خرجوا بطاجين بلدي لانهم ديال لا ميزون. اللي كتشوفوا الكوفير جايباه معايا ديال وليداتي، طاجين بالدجاج البلدي، صدقوني رائع وبنين. وتا الخضره ديال البحيره ديالهم يعني ما فيهاش المبيدات، يعني هما اللي كيسقيوها. ومع هاد المنظر يوميا كنتغدى بهاد الطريقه وكنفطر على هاد الطبيعه رائعه. الفيديو اللي عجبني هو ان لايكتو كلشي الماكله ديالكم وتا الذبيحه من هنا، هادشي باش عجبني يعني 100% بيو. كلشي ما شاء الله. لا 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 عندكم كلشي زوين صراحه. البنات كتستحق تجيو لهاد البلاصه والله. لا صراحه سي فريمون ماشي كنكذب ولا كان هذا صراحه. وما كلتهم الا جيتو كاينه واحد شاف كويدنا فين بان انا الله. البنات الا عندها الطياب ما شاء الله بنين. وانتم تعرفوني ما كنمدحش شي واحد الا وانا الصراحه ديال لا طيب ماكلتك بنينه. دابا راه كيولوا سمعوا هذا الصوت، بغيتكم تعيشوا كما قلت لكم كيطيبوا من هنا وكلشي من هنا، يعني داكشي بيو 100%. ننصح كل وحده بغات تجي صراحه تجي هنا وعندها الامكانيات، صراحه شي حاجه زوينه. هنا بعد ما تغدينا دوزنا لابيسين. بعد ما هنا النهار الاول باقا ما درتش الكوتي هنايا. صافي جا الزوج هنا ما كانش معنا في النهار الاول، حطنا في الصباح ومشى للخدمه، عاد رجع لينا في العشيه. فهنا خرجنا مشينا لبلايص اخرين غادي نوريهم لكم. وكنتعشى في بن سليمان يعني بعيد بشي 15 كيلومتر. هادي وصلنا كما قلت لكم الريستورون اللي كاين في بن سليمان في لو كوان في لونطري ديال بن سليمان. كتفوتوا كتفوتوا البياج ديال البوليس اللي كنتو طالعين، الطريق اللي كدير بوزنيقه والطريق اللي كتهبط المحمديه كتلقاو اول صراحه طيبه. علاش انا درت ليها لا بيب؟ لان الصراحه تستحق. اللي حطت في بن سليمان تاكل في طيبه شي حاجه عندهم رائعه. واللي عجبني النقا البنات قسما بالله الا عندهم النقا. تخيلوا دخلت حتى اللي شاف باترون خلاني دخل عند الشافه ديال بيتزا، صراحه نقيه وعندهم داك الشيء رائع وبنين. فغادي نبارطاجي معكم اشنو خديت. عجبتني بزاف هاد الريستورون وان شاء الله غنعاود نمشي ليها. دايرين مسافه صراحه كنوصي اي وحده حصلت كما قلت في بن سليمان مشي للريستورون طيبه، عندهم داك الشيء رائع. كاين لي جان كاين التعقيم كاين كل شيء عجب كل وحده مشات. خدينا صرا دي شاف دي بيتزا وخدينا برجر جاد، وخديت انا
لي بات بولونيز اللي الصراحة رائعة البنات، تستحق انكم تاكلوا فيها. صباح الخير، صباح النور، صباح الورد، صباح كل ما هو جميل. اليوم سمعوا صوت القهوة، واحد الصباح اللي زوين بزاف، ولا بيسين باقي خاوي كما كنقول لكم. واحسن حاجه هو تعومي في لابيسين هو خاوي. انا كيقدو في ميزون بلاص ديال الكراسه، شوفوا تيجي رائعه، كتصبحي على الخضروات وعينيك كتصبح على شي حاجه اللي زوينه بزاف كما قلت لكم. شوفوا على طبيعه. هذا الصباح بكري، عندنا شي 8:30 دابا. جيتكم من اللور، ها فين ساكنه انايا، ها فين ساكنه البنات. كما قلت لكم الدراري خديت لهم هاد النيفيا زوين بزاف، عندي شي 150 درهم، ولكن صراحه يستحق. البنات راه هبطوا كيعوموا. صباح الخير اسامه. جاتو جوغي باقي الناس مبغيتش نفيقهم، لان الصراحه الا بغيتي تستغلي لابيسين في اي بلاصه كتعومي الصباح بكري. ومن اليوم انا شقات لي نعوم، لان كنعوم مع الدراري. دابا بغيت نعوم شويه لراسي. وانا خديت فطور عادي، جا الحليب، انا قهوه حليب كافيغيم، وهاد لي فينوازي تجيبها معاهم نهار الاول. اليوم شقات لي ناخدو طاجين ديال اللحم، حتى هو لقيناه رائع، ودائما كيعطيونا الخبز ديال الدار. كي كتشوفوا البنات، شوفوا الطاجين كيمدغمر ورائع، وكيطيبوا بالزيت العود، وكيطيبوا على الفحم لانه كيبداو بكري. صدقوني كتاكلوا بحال كتاكلي في دارك. صراحه البنات اللي عجبني في هذه البلاصه، يعني بحال داك الراجل راه تبارك كبير، كان هاز يعني واحد قصه وما كتاب كان يقرا فيه، لان كما قلت لك هو بصح كاتبينها، وكاين واحد الهدوء وواحد الكالم، يعني تاخدي راحتك جيدا البنات. والله اهم حاجه هي انها الراحه، واحد الكالم. ما نعاودش لكم، والهيهره هما فين كيعوموا الناس، يعني في لابيسين، يعني هذه السكنه، واحد الهدوء رائع البنات. والماكله عندهم بيو ونقيه، وكما غنوريكم شي دابا بحال الخيزو راه من البحيره، يعني ماشي ديال السوق اللي فيه الخضره، مسقي بهذا مسقي ديالهم، يعني ديالهم الدجاج ديالهم، اللحم تا هو عندهم، يعني كلشي كتاخديه من لا ميزون. وشفت هادشي كله بعينيا، غير ما صورت لكم الحيوانات فين كاينين، يعني الباط ولا شي، غير الخضره ما صورتش لان شويه بعيده عليا والشمس. ولكن صراحه عندهم كل شيء رائع، يعني الصراحه اللي غادي يجي غيتمتع. والصراحه الماكله ملي كيحطوها لك ما تتقديش يعني كتبقاي ندغه تبارك الله حتى كتكمليه، ماشي كتشبعي ولا بحال كتكوني في دارك، ولا كتاكليه وكتحسي بواحد المذاق اللي بنينه البنات. هاد الكبياس ديال اتاي البنات ما شهيتكم فيه، ورسيله ما بغيت شي حاجه تشهيت. هاد الكبياس سخون مع هاد الجو الرائع البنات، يعني شي حاجه زوينه البنات. هنا كي كتشوفوا اليوم درت الكوتي، عجبني الخبز ديالو، شميتو كيطيب سخون مع الزبيده وعسيله كما شفتوا معايا واتاي، ودرنا كوتي خفيف. وهنا كما قلت لكم درتو غير انا والدراري، ما كانش معايا الزوج يلاه جا. وهنا كيخرجنا في العشيه كنمشيو بحال هكا كان ضروري انا البنات كتعجبني البلاصه اللي كنكريو فيها، فكنحاول نكتشف البلايص اللي حداها. فغنوريكم واحد العين حداها باش قالت لي بغيت نمشي نشوفها قبل ما نمشي نهبط. زوينه الماء ديالهم حلو البنات، تيقولوا ليها الكرمه، وكاين العيون، وكاين عين تيزغى. هادو كاع العيون زوينين، وكاين قال لك هادو كلهم خداتهم الدوله، يعني المياه والغابات، بقات عندهم مساكن. الكرمه فيها بير وفيها عين كيسقيو منها الناس اللي ساكنين في الضواحي ديال هاد البلاصه. وصدقوني منطقه زوينه
واللي عجبني هو ان كل شيء طبيعي والتنفس كترتاحي فيها. البنات واحد المنطقه اللي قلت لكم تابعه لك تجي الوسط هذه العيون، واحد الماء عندهم حلو البنات وزوين. دابا هنا قبل ما كنوصل فين كاين حنايا كاين هنا واحد كومبينغ سميتو عين تيزغا، وهنايا كاين العيون. هنا كي غتشوفوا معايا الناس انا ما غاديش نشدهم. هنا ملي كيجيو ياخذوا ولا العيون عندهم هنا واحد العين زوينه فيها الماء، هو اللي كاين في هذه المنطقه كامله باش كيشربوا. هي هذه العين. هما غادي نعمر هاد القراعي اللي كتشوفوا فيها. السلام عليكم. السيده معمره مسكينه الماء وغاله. وها هي البنات العين بقى واحد المرة اخرى وهنا هذه هي العين ديال العيون ياك. هذه سميتها الكريم والعيون. فين قالت لك العيون زيدي حدا فين واقيلا انا ما بقاش العين قطعوا عليكم دابا ديك كريمه. هاد بلاصه اخرى البنات قال لك سميتها الكريمه، وانا البلاصه اللي شاده فيها انا عجبتك في الكومبي اللي كاين هنا قدام في لابيسين. لا في لابيسين في الديور كومبي هو عين تيزغا. وهنا عمرنا الباروك خدينا العين كما سمعتوا كل شيء. وهنا راه كاينه واحد الغابه البنات شفتوها، خديت 3 القرعات صافي. كي كتشوفوا البنات كاين البير، ولكن لسه كنسولتها قالت لي ما كنقدوش عندنا الصحه باش كيقصدوا. وقالت هنا الغابه كتكون عامره الوقيته ديال الربيع كتكون زوينه وكيجيو لها الناس. دابا ما كيجي لها حتى حد. الصباح يعني ما بينش لكم كل شيء، انا كنحاول نعطيكم لقطات لان باش ما يجيكمش الفيديو طويل اختصرته. فطور عادي كناخذو. وهنا مباشره بعد ما فطرنا مشيت بدلت الجوري وهزيت الباني اللي انا خايده هادو كندير فيها فوطات ديالي وديال الدراري واللومبر ديالو اللي غنبارطاجي معكم. وكنمشي لهاد الجريده باش كنتغداو اليوم الكسكس. وكي كتشوفوا البنات هادو هما لي لومبر بغيت نبارطاجي معكم. هذاك خديتو العام اللي فات هو رائع البنات وزوين، فيه تاويل الحليب وكنغالب عليه يعني مصيب حتى بالجزر. وهذا العام خديتو عود جوري وكذلك جات فيه بروتيكسيون زايد وما فيش الزنق، فيه ما فيش بزاف د الحوايج. داير 175 درهم يعني كديري لهم الوجه واللحم. وشو فيه 50 بليس زوين بزاف بروتيكسيون. كتدخلي كتفدي السلسله ديالك كتغسلي يدك وعاد كتمشي للدوش. هما ديك هما داخله مع جاد. صباح الخير يا صباحتو يلا زيد. اليوم ازرق اليوم الماء. كتشوفوا كندير هاد البلاصه اللي كتعجبني كالم وخاويه. هاد البلاصه اللي كتكون اونفاس مع لابيسين كنفطر فيها الصباح كتكون خاويه وكنبقى مقابله لابيسين. وكاين ملي كتعمر في العشيه كيهبطوا الناس باش كيعوموا الوليدات كيكون شويه الغوت. كنجي لهاد البلاصه ترونكيل، وهي اصلا هاد البلاصه كلها ترونكيل. وها هو جاب لي الكسكس بالدجاج البلدي صدقوني رائع البنات. كليتو انا وجوري وجاد كيما غتشوفوا معايا. غادي ناخذ لي بغوشات ديال السر ديال الدجاج والفريت وباش طيب بطريقه ديال الدار. هادشي باش عجبني انا الماكله كتاكلوا طياب ديال الدار. وكل ما جات هنا وجربت غادي ترد عليا. وهنا جاد ما بغاش ليا الكسكسو خدا البغوشه ديال الصدر ديال الدجاج مع فريت ولا صوص. وانا خديت الكسكس رائع بالدجاج البلدي. كتشوفوا حبيباتي هذا هو النهار الاخر ديالنا. صراحه بغيت نبارطاجي معكم هاد المناظر الزوينه والصراحه ما سخيناش. وهنا كنشكر تحيه كبيره للزوج ديالي وكنشكره بزاف من اعماق قلبي على هاد المفاجاه اللي دار لينا. الصراحه كانت 4 ايام رائعه وقولوا زدنا نهار هي 5 ايام صراحه رائعه. وكنت كنصبح على هاد الدجاج وعلى هاد البط وعلى هاد الايواز والحمام. وكي كتشوفوا هي دخلات الشافه ديال لاكبيزين براسها كتحرص انها كتعطيهم ماكله طبيعيه يعني الخضروات اللي كينقيو وداكشي كيشط ليهم. ها هو كي كتشوفوه وكتعطيهم الذره اللاكط ديالها يعني كتعطيهم اشياء اللي زوينه وطبيعيه اللي ما كتضرش.
وهنا كي كتشوفوا معايا وراه هاد السياج كاين الغابه. ما غاديش نقدر باش نصور لكم، كنصور بلاصه اللي فيها انا اللي حيطه بيا، وصدقوني كتصبحوا على كما قلت لكم على رائحه رائعه، وواحد كتاخذوا واحد التنفس اللي زوين. يعني كما قلت اللي عنده الاستطاعه يجي هنا، هي الصراحه ما غالياش ولكن صراحه زوينه. الليله كما قلت لكم دايره ما بين 300 درهم لا شومبر، والفوق كبير حتى هو شويه داير 400 درهم. يعني هادو هما الطريفه اللي عندهم البنات، ودايرين فيها غوميز. كما قلت لكم هي دخلت دابا باش غتعطيهم الماكله. وكاين الحمام، كاين هذا كانت غادي دير ليا، قالت لي بقاي بغات دير ليا الضيافه، بغات دير ليا مسكينه الرفيسه الزايده او المدهوسه. فقلت لها ان شاء الله غادي نرجع عندكم وغادي نبارطاجيها معكم باش ناكلها معاها ان شاء الله من يديها بالطريقه ديالهم ديال بن سليمان. كما كيقولوا هما الزيايده. وكما قلت لكم هنا بارطاجيت عبر التواصل الاجتماعي في الانستغرام، وفدا عجبت صحاباتي هاد البلاصه والاكثريه بغاو يجيو. وهنا بالخصيص عيطت لي الصديقه العزيزه الغاليه شيوه غزلان الناديري، وكانت هي باغا تجي تجيب الوليدات السمته، ولكن حكم ان الوقت ما مضيق عندها فتقدر تجي ان شاء الله حتى هي ورا العيد. صراحه كننصح اي وحده بغات تجي هنايا، زوينه بزاف. صدقوني كتاخذوا طاقه ايجابيه، كتاخذوا اشياء اللي زوينه، افكار كتبدل عندكم. هنا بهاد المناظر الزوينه ما كتسخيش انك تبقاي حاطه الكاميرا فكتهزيها وكتبارطاجي وتصوري. عجبني بزاف البنات. كما قلت لكم هاد 5 ايام دوزتها زوينه البنات. حسيت انني خويت، كانت صراحه تشارجيت وكانت طلع ليا يعني اشياء كثيره تصادفت معها، ولكن الحمد لله جيت هنا خويت وتلاقيت مع ناس بشوشه يعني كيضحكوا. وكاين كما قلت لكم الاستقبال، كاين الضيافه، كاين الاحترام. انا اللي عجبني بزاف البنات يعني الاحترام. وهنا كما قلت لكم كيجيو غير العائلات، لحقاش ما ممنوع يدخل زعما واحد بوحدو او شي كوبل، كيدخلوا غير العائلات. سواء ما كنتيش غادي تباتي غير غتقيلي، فضروري تكون عائله. واللي عجبني يعني عندهم كما قلت لكم النظام والكالم. البنات اهم حاجه هو الكالم. فانا البنات اخترت لكم فيديو، ما بغيتش نوريكم اليوميات كما كانت كدوز لان الفيديو جا طويل بزاف. فانا حاولت اختصرت لكم، عطيتكم الاشياء اللي زوينه، وهي الحقيقه دوزت فيديوهاتي كلهم هنا زوينين. وكما قلت لكم حاولت نختصر لكم باش ما يجيكمش الفيديو طويل. فكما غتشوفوا معايا الصباح ان شاء الله غادي نفيق وغادي نمشي الطريق باش غادي نمشي بحالاتي لداري، ونتلاقاو ان شاء الله كما قلت لكم في فلوق جديد. واحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كي كتشوفوا وصلنا للمحمدية، يعني المنطقة اللي كنسكن فيها ما بعيدش عليا بزاف. وهنا وصلنا مشينا لعند السيد اللي كناكلو عنده الحوت. صدقوني الصراحة رائع، وكناخدو فريتور عندهم البايلا رائعة البنات. وهنا القلاي كيقلي بواحد الطريقة اللي زوينة ما كتشد فيها الزيت. هي لي زيسبال اللي خدينا الجوري كنلبسو لها في لابيسين، وهكا في العشية كنجيب لها الغد ليه. هنا كيبقاو يحطوا لك حتى كتشبعي الصراحه. كيحطوا لي صوص، كيحطوا صوص حاره، كيحطوا الكواري يعني حوت كواري. ولكن الصراحه انا اللي كيديروا معايا هادشي. والفريتور كما قلت لكم رائع، والبلا كل ما جات خاصها تجرب هاد الاكله. وصلنا للدار. شكون اللي بحالي كتوصل كتحيد الوسق هو الاول ديرو في لاماشين. يعني وصلت درت الحوايج في لاماشين، درت التصبينه الاولى والثانيه ديال الفوطات، ودرت هنا ماسك ديال البنان اللي خديت منها طيبه، ودرت معها الزيت ديال الفلفله اللي مرقداها اللي بارطاجيتو معكم. غندير ماسك لشعري مزيان ونخدم. شوفوا مع درت الماسك لشعري، وضروري غنمشي نكمل شغالاتي. شكون اللي بحالي كتجي من السفر قبل ما تنعس حتى كتجمع كتغسل كلشي. شوفوا حبيباتي هذه 11 لاروب ساليت الحمد لله. شغالاتي غتصبح الدار نقيه لان ديجا هزه غنبارطاجيها معكم. وهنا جيت الحمد لله بطاقه ايجابيه. كنشكر الجوز على هاد التسفيره اللي دار لينا مفاجاه، كنشكرو من اعماق قلبي. شوفوا لا طراس ديال الخاتم، طراسه ديال مسمار ايدي، فغادي نحيدهم. ما تنسونيش من لايكات وتعاليقكم، احبكم.